نقطة الانطلاق اللي هي موضوع العزلة والهجرة كان بدأ من موضوع أكتر مركز، وهو فكرة إعادة تكوين الهوية. يعني كنت مشغول بإعادة تكوين الهوية، لسبب ما يعني ربما في الوقت الحالي مؤخرا يعني ابتدى يحصل تساؤلات على فكرة الهوية وبشكلها الإثني بقى، بشكلها الجغرافي، بشكلها الإقليمي. فكان عندي تساؤل، يعني مشغول بفكرة، يعني عايز زي ما بنقول أثبت حاجة وهي إن ربما يكون في يعني أحاول أجد في التاريخ الشخوص اللي هم عبروا فكرة الهوية يعني وكونوا هويتهم الخاصة. عشان كده كنت في الأول خالص في بداية المشروع كان عندي يعني من قراءاتي يعني في العادية في التاريخ، كان عندي معلومات إلى حد ما عن جمهورية بوروقراق. جمهورية بوروقراق دي اللي هي جمهورية قعدت 25 سنة، قوامها يعني قوامها مواطنيها من مختلف الأديان ومختلف الثقافات، مغاربة، أسبان. الأسبان كان فيهم يهود، فيهم كاستيليان، فيهم مسيحيين، فيهم مسلمين، ده في جمهورية بوروقراق. وفي برضه كان فيهم مغاربة، أمازيغ، مغاربة عرب، مسيحيين، يهود، جزائريين، ناس جايين من جزر قبرص وتكريت ويونان ففكرة البلد اللي بتتكون جديدة مش على أساس إثني، مش على أساس قومي، مش على أساس بس تعايش يعني. ففي جمهورية بوروقراق أو شخصية دييجو دييز اللي هو الشخص اللي هو ما تقدرش تحدد هو منين، كان فيها يعني كانت بالنسبة لي شايف فيها قيمة للموضوع الأساسي اللي هو إعادة تكوين الهوية يعني، أو تفكيك الهوية وتكوينها deconstructing identities يعني. فبدأت بمقولة اللي هي خلف جبال البرانس تبدأ أفريقيا، واللي هي كسرت شوية فكرة إن أنا ما اشتغلش على الحدود المفروضة اللي هي مثلا البحر المتوسط كحدود أكتر ما الحدود الثقافية. زي الأول بجمع المرويات، كنت بجمع المرويات عن طريق كذا حاجة، يعني عن طريق الحاجة العادية جدا، عن طريق الناس. أنت بتسافر ما بين كازابلانكا، مراكش، فاس، فعن طريق الشخوص العاديين يعني ما بروحش ابحث، ما بروحش الناس جديده يعني، بحاول حد بيسلمني لحد، بفتح الموضوع مع حد. وفي المرويات اللي انت بجمعها من المكتبات مثلا. ولما رحت برشلونه من بعد المغرب رحت برشلونه، فبروح اسواق السكند هاند والاشياء المستعمله، او محلات البيع اشياء قديمه فينتج كده. فهنلاقي ان في خلال جمع المرويات بجمع ماتيريال، بجمع اللي بيقابلني يعني في المغرب او اسبانيا اللي له علاقه بالموضوعين. فعلى سبيل المثال مثلا كانت احد الخامات دي او احد الماتيريال دي هي كانت قصص مصوره بتصدر ايام فرانكو في اسبانيا، بتحاول تدعم فكره الهويه الكاستيليان او الهويه الاسبانيه بشكل بيعتمد على سرد للتاريخ. فلو لاحظنا هنلاقي ان مثلا الثلاث امثله اللي انا لقيتهم دول دايما في فكره البطل الاسباني اللي بيهزم الافارقه القادمين كنوع من انواع دعم يعني شخصيه البطل القومي الاسباني. بحاول برضو استفاد من ديناميك ادوات التعذيب بتاعت محاكم التفتيش، بان هي تبقى نفس الوحده يعني، بس هنا للسرد. البرفورمانس ده الجزء المجهز يعني. الجزء الادائي
كان شبه قراءة، قراءة للنص اللي اتكتب في خلال النص الفردي اللي اتكتب ده، بس بالاستعانة مع اتنين ممثلين، أحمد حاتم وأحمد صبحي، بحيث ان انا بقرا الشق البحثي وهما بيقروا الشق الحواري. أنا أعرفك جيدا، القائد دييغو الموريسكي الذي قابل كريستوفر كولومبوس في الميناء. لي الشرف أن نتعرف عن قرب. بعد أن هدف جموع الموجودين بضرورة إعدام الأسرى، أنا المؤتمن أمير سرجوسا أتعهد بالصداقة الأبدية للأمير السيد. بقيت أستفاد من أحد مكونات المسرح يعني، عشان كده كان في إلى حد ما حركة يعني ميزانسين، بس كان في حركة، بس مش حركة برضو مسرحية قوي، هي حركة محدودة، لأن كنت عايز أحافظ برضو على إنها هي قراءة، بس بضيف الشق المسرحي ده كنوع عشان يتواصل، يعني كنوع من أنواع التواصل إزاي الشق المسرحي الحواري ده الأدائي ممكن يعني يقرب المسافة ما بين الجمهور وما بين النص المقري. انا مش فيلم ميكر، انا بعمل فيديو ارت يعني. بس من 2011 اواخر 2011 كنت قررت ان انا استغل مكونات السينما يعني لانتاج فيديو مش لانتاج فيلم، يعني في الاخر مش فيلم ميكر. فدوت يعني معظم الفيديوهات اللي هنا من المرحله دي. فالفيلم دوت عملته في اليابان، كان مستمد من يعني نوع من انواع المبالغه، يعني في دايريز كنت بكتب سكريبت كل يعني مش يوميات، بس هي سكريبت يعني من اليوميات، جزء من اليوميات، بس فيها نوع انواع المبالغه لفكره، لان كنت عاوز اشتغل على كونسبيرسي. ففي مبالغه من يعني في الشخوص وفي الاماكن وفي تعامل الشخوص مع بعض. بلس ان انا كان عندي هدف اللي هو احاول يعني العب بفكره العلاقه ما بين الفيجر والبيلدينج، فازاي تخلق الكونسبيرسي بالعلاقه يعني كنت عايز اخلق الكونسبيرسي دي في علاقه ما بين شخوص وما بين مبنى، مش ما بين شخوص وبعض. ليه صورت الجزء الاخير في مصر؟ ان بعد ما صورت الجزء الاولاني في اليابان، كان بما اني كنت بشتغل على المبنى، ف لسبب جمالي، لسبب استراتيجي جدا يعني، لان حسيت ان عايز اعمل بارلل في بيلدينج في مكان تاني، فنكسر فكره ان هو فيلم في اليابان، مش فيلم ياباني. من هنا كنت بقى اشتغل على فكره ان انا اشتغل على نوفل، اشتغل على قصه مكتوبه اصلا، بس اشتغل على القصه المكتوبه دي، ما اعملهاش illustration، يعني مش هترجم القصه لفيديو، اكتر من انا هشتغل على يعني اعيد انتاج النص لنص، وبعد كده انتج النص ده لفيديو. هنا هي روايه لكافكا اسمها جاجلز اند اربز، عناصرها قليله جدا. شخص هو كافكا لحد ما بيعتبره يعني الرجل الابيض، وايت مان، وفي ولد اللي هو التور جايد، وفي الجاجلز اللي هم المفروض في قصه كافكا بيتكلموا زي قصه الاطفال، يعني بيتكلموا بيتناقشوا كده. فالعمل علشان هو العمل ده مش فيديو بس، هو فيديو والبرنت. فلما يعني جيت قعدت اعيد انتاج القصه بتاعت كافكا جاجلز اند اربز، قسمت العناصر الى يعني هم 4 عناصر، قسمتهم مجموعتين. مجموعه علاقه التور جايد، الولد المفروض عند النيل هو او عند وادي، فهو افريكان، وعلاقته بالرجل الابيض دي علاقه، وبعد كده علاقته بالمكان طبعا، بعد كده علاقه الجاجلز نفسهم بالرجل الابيض.
فعما قعدت انتاج القصه بقى قصتين. الشق في الفيديو ابتديت اخلق العلاقه ما بين الولد والرجل الوايت مان. بالنهايه الى حد ما علاقه يعني علاقه مستعمر بمستعمر. كفيديو كتكنيك مثلا انا مصور في مكانين، مصور في المغرب ومصور في تشيك. فبالنسبه لي عشان الوان، يعني مثلا الجزء بتاع المغرب الولد ده جزء المغرب، ففي الوان، الاخضر اخضر والاصفر اصفر والشمس شمس. فرانسوا فالى حد ما بتحس ان دي مش مدينه بارده يعني. الجزء الثاني او مصور في التشيك فابيض جدا، ايوه جدا. فده يعني لو يعني ده الشق اللي هو يعني ليه انا يعني مصور في المكانين مثلا. ده كان اول شغل اعمله في يعني زي ما بقول بستخدم لغه السينما. يعني ان انا يعني قبل كده كنت بعمل فيديو 1 مان يونت عادي، ما بستخدمش سينما كومبوننت يعني. فده كان اول شغل بستخدم فيه مفهوم السينماتوجرافي. كنت عامله في لبنان، وكان في كده سبجكت يعني مشغلني هو الفايلنس، العنف باشكال مختلفه يعني. هو الفيلم لاينين متصورين، لاين حوار ما بين ان هو امبروفيزيشن وما بين ان هو متمثل شويه، يعني في حاجات متفق عليها في حاجات لا. اللاين التاني لاين سردي عادي جدا، فمكتوب يعني، وانا مش عاده مش بكتب يعني، مفيش حاجه من هناك دي خلاص كتبتها، لكن هنا كنت اول مره اكتب. فاللاين فكنت يعني كنت اول مره اشتغل بشكل بستخدم اللغه السينمائيه، يعني ان انا اكتب يبقى في مشاهد وابقى عارف انا بعمل ايه لحد ما. في اللاين التاني اللي هو الداخلي دوت طبعا مش مكتوب قد ما هو فيه امبروفيزيشن بس في نفس الوقت الامبروفيزيشن ديت مبنيه على اتفاق ما بين ده ممثل، فهو مش فهو في الاخر هو بيمثل. فاحنا لو قلنا ان العنف دوت اداه، فهي الفكره السؤال يبقى اللي هي تعمل بيه التول ايه، هو اللي تعمل بيه الاداه دي، تعمل بيه الاداه دي صح ولا غلط؟ ما لا اقول لك. ليه اللاينين؟ كان اللاين الثاني اللاين دوت هو فيه فكره الديبيت عن العنف، عن الفايلنت، في حوار مخلوق مصنوع مش حوار حقيقي. اللاين الثاني هو لاين برضو يعني أليجوري عن العنف. أليجوري يعني يعني أمثولة قصصية، يعني شبه الأساطير يعني شبه هابيل وقابيل، مش عارف ايه اللي هي الصور، يعني الصور الأسطورية أو الملحمية دي. الأزرق اتخلق عشان كنت يعني في الآخر احنا بنتكلم على يعني لما جينا نتكلم عن العنف اتكلمنا بوضوح، فكان الموضوع يعني اوبفيس جدا وخلاص وفي مباشر. فحبيت يعني اكبسل يعني المواضيع الاخرى هي فكره الاخر، الاخرويه، الاشياء الاخرى اخليها فكره الشيء اللي هو الشيء. فالشيء ده ازرق، يعني مش هخليه احمر يعني فيبقى دم مثلا. فاللي هو يبقى فيه يعني يبقى شيء المجرد هو الشيء، هو الازرق، هو الشيء الثالث، الشيء الازرق. فحبيت اخلق جزء شق خيالي يعني وجمالي يعني لون. But in sports, I never felt the sensation